مسا مسا على الناس اللي خلصت وقاعدة في البيت. ربنا يوفق يا رب طلبة الثانوية العامة، ربنا معاهم يا رب. لو انتوا من الناس اللي بتحب تتفرجوا على مسلسلات كورية من غير مط وتطويل وحلقات توصل ل 16 و20 و30 حلقة، فالفيديو ده معمول ليكم مخصوص. النهاردة جايبالكم مسلسلات كورية قصيرة، يعني حاجات كده خفيفة على القلب تلموها في يوم أجازة أو في ليلتين قبل النوم، انتوا أحرار. وفيها كل حاجة بتحبوها، رومانسية، أكشن، ضحك ودموع، وكل ده في كام حلقة على السريع كده. يلا بينا نبدأ ونشوف ايه المسلسلات القصيرة اللي سابت علامة في قلب الجمهور. ده الجزء الأولاني من الفيديو، الجزء التاني إن شاء الله هنزله يوم الجمعة. والمسلسلات مش مترتبة على حسب أعداد الحلقات، هي مترتبة ترتيب عشوائي. مسلسل رقم 1، قلب الصفحات، دراما كورية قصيرة بتتكون من 3 حلقات بس، نزلت سنة 2016. بتتكلم عن البطلة اللي كانت طالبة في ثانوي وعازفة بيانو عبقرية، فجأة بتتعرض لحادثة عربية وبتفقد بصرها، تتلخبط كل حاجة في حياتها من بعد الحادثة دي. بعد الحادثة برضو هتقابل الشاب أو البطل، وهو كان رياضي بالوثب العالي، هتحصل له مشكلة أو إصابة فحياته اتغيرت زيها بالظبط لأنه هيوقف لعب. هيحصل بينهم علاقة دعم ومساندة، وهيكتشفوا طرق جديدة علشان يكملوا حياتهم رغم كل حاجة حصلت. الدراما بتلمس مواضيع جديدة زي الأحلام، التحدي والإرادة، خفيفة وقصيرة بس فيها مشاعر حلوة ورسالة قوية. رقم 2، مسلسل متجر القتلة، بيتكلم عن البطلة كانت عايشة مع خالها البطل الغامض بعد ما أهلها ماتوا. الراجل ده رباها على أساليب نجاة ودفاع عن النفس، كأنها في معسكر قوات خاصة، بس عمرها ما فهمت ليه. فجأة الخال بيموت في ظروف مريبة، وبيسيب ليها ميراث غريب، مول أونلاين بيوصل عدة شغل للقتلة المحترفين. من أول دقيقة البنت بتلاقي نفسها مطاردة من عصابات ومرتزقة عايزين سر الخال وسر المول. هنا تبدأ تشغل كل الحيل اللي علمها لها خالها، رماية، قتال، خطط هروب عشان تحمي نفسها وتكشف مين اللي قتل خالها وليه. المسلسل بيتكون من 8 حلقات سريعة، أكشن تقيل ومطاردات متقفلة على الآخر. رقم 3، مسلسل كود الصدمات، أبطال الطوارئ. المسلسل بيتكلم عن الدكتور البطل، وده مش أي دكتور، ده جراح طوارئ خطير، كان بيشتغل في مناطق حروب وتعود يشتغل تحت الضغط والظروف المستحيلة. فجأة وزير الصحة بيطلب منه يرجع لمستشفى جامعية في كوريا اسمها هانكوك علشان ينقذ قسم الطوارئ فيها اللي واقع خالص ومليان مشاكل، سواء من قلة الإمكانيات أو الإهمال. الدكتور بيرجع المستشفى، بس طبعا مش بيرجع بهدوء، لا، بيرجع بأسلوبه الحاد وبيبدأ يعمل تغييرات جذرية يواجه الإدارة اللي مش عاجباها أسلوبه خالص، خصوصا إنه مش بيمشي على النظام التقليدي اللي هم عاوزينه. في نفس الوقت بيكون فريق جديد من قسم الطوارئ، كل واحد فيهم عنده شخصية مختلفة، وفي صراعات ومواقف إنسانية وعمليات إنقاذ كتيرة بتحصل، زي إنقاذ مصابين من حوادث ضخمة، تدخلات سريعة في طيارات هليكوبتر، وقرارات حياة أو موت في لحظة. وبين كل ده بيكون في لحظة ضحك خفيفة وروح الفريق بتبدأ تبان. المسلسل بيتكون من 8 حلقات بس نينجا. رقم 4، مسلسل بث مباشر. المسلسل بيتكون من 8 حلقات، دراما مدرسية للناس اللي بتحب النوع ده من الدراما. بيتكلم عن طالبة ثانوية مشهورة جدا على السوشيال ميديا، شكلها حلو وستايلها مميز، عندها ثقة كبيرة في نفسها، لكن في الحقيقة هي إنسانة باردة وقافلة على نفسها، ما بتحبش تقرب من حد، وعندها ماضي بتحاول تخبيه بأي طريقة. في يوم من الأيام حد مجهول هيبعت لها رسالة غامضة على إذاعة المدرسة، والرسالة دي بتلمح لسر خطير عن ماضيها. السر ده ممكن يدمر صورتها قدام الكل لو اتفضح. من هنا تبدأ المشاكل. علشان تكتشف مين الشخص اللي بيهددها، بتقرر تنضم لنادي البث المدرسي، وهناك بتقابل رئيس النادي اللي هو البطل، طالب منظم جدا جدي وبيحب كل حاجة تمشي بالقوانين. في الأول العلاقة بينهم بتكون متوترة لأنه شخصيته عكس شخصيتها تماما. مع الوقت بتبدأ تتعرف على أعضاء النادي وتكون صداقات جديدة، وبيبان قد إيه هي كانت وحيدة، وبالتدريج بتبدأ تتغير وتفتح قلبها وتحاول تواجه ماضيها بدل ما تهرب منه. في وسط كل ده بتقرب أكتر من البطل، وتبدأ علاقة حب بريئة تنشأ بينهم، لكن ظهور معلومات جديدة عن سرها بيهدد كل حاجة كونتها في المدرسة. رقم 5، مسلسل صوت السحر. مسلسل دراما فانتازيا موسيقى، بيتكون من 6 حلقات،
قصته بتتكلم عن البطلة وهي طالبة في المدرسة الثانوي. حياتها مش سهلة خالص لأن أمها اختفت من حياتهم، وأبوها هرب وسابها هي وأختها الصغيرة من غير فلوس ومن غير أي دعم. أصيل الراجل الصراحة يعني. فبقت هي المسؤولة عن البيت وبتشتغل شغلانات صغيرة علشان تصرف على نفسها وعلى أختها. مع كل التعب ده كانت هي بتؤمن بالسحر، وكان نفسها ان هي تكون ساحرة، وكانت بتحبه جدا. بتحب تبقى مختلفة، لكن مع الحياة الصعبة الحلم ده اختفى وبقت كل همومها انها تعدي اليوم وبس. في وسط كل ده بتقابل شخصية غريبة جدا وهو البطل، ساحر حقيقي عايش في ملاهي مهجورة. دايما بيسأل الناس سؤال واحد: هل ما زلت تؤمن بالسحر؟ الساحر ده بيبان انه غريب جدا مش مفهوم، وناس كتيرة شايفينه مجنون. بس هو بيبدأ يساعد البطلة مش بس بالسحر، لكن كمان بيرجع لها إحساسها بالدهشة والحلم، وبيديها لحظة هدوء وسط كل المشاكل اللي في حياتها. وفي نفس الوقت زميلها في المدرسة طالب متفوق وملتزم جدا، من النوع اللي بيقيس كل حاجة بالمنطق والدراسة، لكن هو مش سعيد في حياته ومضغوط من أهله كمان. لما يتعرف عليهم نظرته للحياة دي هتتغير.